ولك يا غويث، ولك غيوثي. ها بيبي ها. ولك الحق اختنقت. ايش تطبين بالغميج؟ ولك قابل كنت اسبح بالشط، روح جيب لي البخاخ راح اموت. لا تخافين ما تموتين. ايش مدريك ما اموت؟ الله ياخذ بس الزين. جا شلون اخذ جدك؟ امشي ولك امشي راح يقتلني. منو جدي؟ لا جدك انت قتلته، ولك الرب راح يقتلني. امشي جيب لي البخاخ. تستاهلين. اكو واحد يلعب طوبة بهالمطر صايرت لي الجواهر براسي. اي الله يرحمه، شلون كان تكيسره بنادي الادباء. ولك الجواهر شاعر يا المصخم. وين لاعبه طوبة؟ هو انا جوارين ما لابسه النوبة العب طوبة. هسه ايش تردين؟ امشي ولك امشي جيب لي البخاخ. خلي اجيب لك حمص والله اطيب. حمص شنو قابل بلاعيمي؟ ولك انت اثول. لا حشاك. روح جيب لي البخاخ. راح. كافي بيبي اسوي غنى، راح اروح اجيب لك اياه واجي. هذا جبت البخاخ. هاك. ولك هذا البخاخ اللي جبت لي اياه؟ ايه. والله ما تحدد لي بيه زلفة قبل لا اروح لجدك. ولك اقول لك مختنقه تجيب لي هذا. اخ. بيبي بيبي شوف طلعت متواعدة ويا جدي، هسه يجون يقولون غيث الكتلها. دخل اروح اسوي روحي نايم.